السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم أمل من قناة كونطابخو. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا ليكزامان ناسيونال ديال السنة نتاع 2018 مادة لا كونطابيليتي، فقط البارتي ديال لامورتيسمون. فبقاو معايا إن شاء الله باش نخدموه اونصومبل. كما كتلاحظوا هذه هي البارتي ديال لامورتيسمون. عندنا هنا فقط دو ايموبيليزاسيون اللي هما لي فري بريليمينير و لي ماتيريال دو ترونسبور. يكفي انكم ديروا بوز باش تقراو توت لي زانفورماسيون اللي غادي خصونا في التمارين، من بعد ننتقلوا نشوفوا لي كيسيون. في travail à faire عندنا 4 questions. السؤال الاول كيقول compléter l'extrait du plan d'amortissement du matériel de transport VH1. هاد البلان d'amortissement غادي نلقاوه في l'annexe numéro 2 اللي كاين في la page numéro 4. هذا هو لانكس نيميرو 2 اللي غادي نخدم فيه السؤال رقم 1 واللي كاين في لاباج نيميرو 4. مي قبل ما غادي نخدم هذا البلان دامورتيسمون كنفضل على انني نحط كاع لي زانفورماسيون اللي عندي في التمرين في شي ورقه باش هكا ما نتخربقش ولي زانفورماسيون يكونوا عندي منظمين. فغادي نكتب بدا لي زانفورماسيون في شي ورقه. السؤال الاول كان متعلق بليموبيليزاسيون ديال الماتيريال دو ترونسبور في اش 1. لي زانفورماسيون اللي عندي عليها عندي لا دات داكيزيسيون، اللي هي تشرات في لو 3 9 2012. فهذه هي لا دات داكيزيسيون. وعندي الان هي 5 ans. دونك تي لو طون هو 100 على 5 اللي هو غادي يكون 20%. دابا غادي نشوف لا دات فوقاش غادي تكون توتالمون امورتي، بما انها تشرات في لو 3 9 2012. دونك في 2013 غادي تخدم عام كامل، يعني 12 موا. في 2014 كذلك، 2015 2016 وعندنا 2017. هنا غتخدم عام كامل، هنا ايضا عام كامل، هنا عام كامل. شوفوا هنا في العام الاول شحال خدمات، حنا شريناها في لو 9. اذا عندنا هنايا البروغاطا، دونك هي خدمات غير شهر 9 و10 و11 و12. دونك 4 شهور اللي خدمات في 2012. وحنا عندنا هنا ان هي 5 سنين. هاد لي موبيليزاسيون خصها تخدم 5 سنين. هنا خدمات 4 شهور، هنا عام كامل، هنا عام. اذا هنايا 4 سنين و4 شهور. باش تكمل 5 سنين غادي خصها هنايا واحد 8 شهور. دونك غادي تكون توتالمون امورتي في لا دات ديال شهر 8. واكيد هنايا كلهم غادي يكونوا لو 31 12 كلهم. الا جينا نحسبوا هادو كاملين غادي نلقاو هنايا 5 ans اللي هي لا ديوري دفي ديال هاد لي موبيليزاسيون. نرجعوا دابا باش نخدموا لانكس ديالنا. في الماتيريال دو ترونسبور في اش 1 في المعطيات عطاونا بانه الي امورتي سولون لو مود ديغريسيف. دونك البلان دامورتيسمون ديغريسيف كيكون على هذا الشكل. هنا في لي بيريود اللي عطينا نحسبوا فيهم هما نتاع 2016 و 2017. لا باز دو كالكول عطاوها لنا موجوده. لي طو ديغريسيف 40%. علاش 40%؟ حيت حنا عندنا لو طو 20%، وبما انه لو مود ديغريسيف دونك كنشوفوا في داك الطابلو نتاع لي كوفيسيون اللي هو مادام هذه 5 سنين اذا كوفيسيون هو جوج في 20 هي 40. ولا غادي تسالوا على لو طو كونستون علاش كاينه هنا 60%، يكفي انهم يرجعوا للدرس ديال لامورتيسمون دو مود ديغريسيف وغادي يفهموا كيفاش كنا كنديروا نحسبوا لو طو كونستون في البلان دامورتيسمون ديغريسيف. ما فيها بس نديروا واحد المراجعه صغيره باش نعرفوا هاد 60% منين جات. حنا هاد 60% عندنا غادي نخدموها في لاني ديال 2016. نمشيو هنا لاني 2016 اللي هي غادي تكون هذه تي 1 تي 2 تي 3 تي 4 هذه تي 5. قلنا هنايا كنشوفوا شحال خدمت داك العام 12 شهر، وهنا كنشوفوا شحال بقى لها 12 شهر زائد 8 شهور اللي هي 20 شهر. فإلا درنا 12 على 20 فوا 100 غادي تعطينا هي 60%، اللي هي هذه اللي مكتوبه هنايا.
في لو طو روتوني يعني كيعني اشنو هو لو طو اللي غادي نخدمو به. حنا في الدرس ديال البلان دامورتيسمون سولون لو مود ديغريسيف قلنا دائما كنختاروا لو طو اللي كبير. هنايا لو طو اللي كبير هو لو طو كونستون اللي هو 60%. دونك هنا في روتوني غادي نكتبوا 60%. غنحسبوا لانويتي. لانويتي في لو مود ديغريسيف عندنا لانويتي كتساوي هي لا باز دو كالكول فوا لو طو روتوني يعني لو طو اللي غادي نخدمو به. لا باز دو كالكول هي 65520. لو طو اللي غادي نخدمو به هي 60%. اذا غادي نديرو هذه هذه وتعطينا هي 39312. لامورتيسمون كومولي. لامورتيسمون كومولي راه طريقه باينه كيفاش كنا كنديرو نحسبوها. هي كتساوي لا فالور دوريجين ناقص لا في ان ا. يعني لا فالور دوريجين ماشي هي هذه لا باز دو كالكول. لا فالور دوريجين عندي هنايا في التمرين كانت الى رجعنا للمعطيات هي 350000. دونك 350000 ناقص الفي ان ا اللي هي 26208 اللي هي 323792. هنايا بما انه لو طو كونستون هو اللي كبير على لو طو ديغريسيف دونك راح ننتقلنا هنايا ما بقيناش خدامين في لو مود ديغريسيف غنوليو خدامين بحال في لو مود كونستون. داكشي علاش لا باز دو كالكول هذه تبقى نفسها. اللي ما فهمش هادشي اللي كنقول ممكن انه يرجع للفيديو السابق ديال لامورتيسمون سولون لو مود ديغريسيف غيفهم غادي يشوف كيفاش درنا خدمنا البلان دامورتيسمون. هنايا غادي تبقى هذه نفسها 40%. هذه 60%. لو طو روتوني ايضا 60%. هنايا في لانويتي غادي نحسبوا لانويتي ديال 2017. الا رجعنا حنايا عندنا هنايا في المعطيات 2017 خدمات فقط 8 شهور ما خدماتش عام كامل. دونك عندنا البروغاطا. ملي كتكون عندنا البروغاطا اذا لانويتي كتساوي لا فالور دوريجين فوا تي فوا ان على 12. لا فالور دوريجين عندي في التمرين هي 350000 مكتوبه في المعطيات فوا تي اللي هو 20% فوا ان يعني شحال خدمات هي 8 شهور على 12 واللي كتساوي 26208. غادي نجي نكتبها هنايا 26208. الكيميل دامورتيسمون كما كنا كنديرو هذه كنزيدو لها هذه اللي غادي تعطينا هي 350000. وهنايا 350000 ناقص 350000 ديال لا فالور دوريجين هي 0. سالينا مع السؤال الاول. دابا نشوفوا السؤال الثاني. calculer les dotations aux amortissements de l'exercice 2017. السؤال الثاني هو الكالكول ديال لي دوتاسيون. لي دوتاسيون اللي غادي نحسب فيها التمرين هو نتاع كاع لي زيموبيليزاسيون اللي عندي في التمرين. هنا كما شفنا عندنا لي فري بريليمينير وعندنا لي ماتيريال دو ترونسبور اللي فيها جوج ايموبيليزاسيون فيها في اش 1 و في اش 2. هادو الثلاثه غادي ندير لهم نحسبوا لهم لي دوتاسيون ديالها. نبداو اول حاجه بالدوتاسيون ديال لي فري بريليمينير ديال لي فري. لي فري غادي نشوفوا لا فالور دوريجين ديالها هي 89000 حيت لا دوتاسيون باينه القاعده ديالها هي لا فالور دوريجين فوا لو طو. هنا غادي نديرو 89000 مضروبه عندنا هنايا 5 دونك لو طو ديالها هو 20% واللي كتساوي 17800. دابا نشوفوا الدوتاسيون ديال في اش 1 واللي هي ديجا كنا حسبناها في 2017 حيت هنا خصنا نردوا البال بانهم مقتربين نفس السؤال دو ليكزارسيس 2017. دونك حنايا في 2017 كنا حسبنا لانويتي نتاعها اللي خدمناها في البلان دامورتيسمون اللي هي كانت كتساوي 350000 هي لا فالور دوريجين فوا لو طو فوا 8 على 12 حيت كاينه البروغاط واللي كتساوي
26,208. هذه الدوتاسيون ديال VH1. دابا نشوفو الدوتاسيون ديال VH2. VH2 عندنا لا فالور دوريجين ديالها هي 300,000. دونك 300,000 فوا 20، حيت عندنا لي ماتيريال دو ترونسبور كاملين sont amortis sur 5 ans. Donc le taux هو 20% fois هنايا il est acquis le 2/10/2017. دونك تشرات حتى لشهر 10. غادي نشوفوا في 2017 شحال خدمات من شهر. خدمات شهر 10 و11 و12. دونك 3 شهور. عندنا هنا البروغاطا. داكشي علاش غنديروا 3 على 12 واللي كتساوي 15,000. هذا هو السؤال الثاني. هادو هما لي دوتاسيون ديال لي زيموبيليزاسيون اللي عندي. ننتقلوا دابا للسؤال الثالث. passer au journal les écritures relatives aux dotations aux amortissements de l'exercice 2017. يعني هادوك لي دوتاسيون اللي حسبنا في التمرين الثاني نديروا لهم l'enregistrement. B à la régularisation de la cession de véhicule VH1. يعني نديروا l'enregistrement ديال la cession ديال VH1. السؤال الثالث l'enregistrement comptable ديال لي دوتاسيون غيكون على هذا الشكل. في لا دات نديروا لو 31/12/2017. قلنا كنديبيتيو لو كونط 619 وكنكريديتيو لو كونط 28 وهذا الشيء كيبقى على حساب لي موبيليزاسيون اللي عندنا. حنايا عندنا هنايا لي فري دو بوبليسيتي وعندنا لي ماتيريال دو ترونسبور. دونك غادي نديبيتيو لو كونط 619 واحد اللي هو ديال لي فري بريليمينير لي فري دو بوبليسيتي dotation d'exploitation aux amortissements des immobilisations en non-valeur. حيت les frais préliminaires كيدخلوا مع les immobilisations en non-valeur. Les immobilisations en non-valeur. بالمونطون ديال الدوتاسيون اللي كنا حسبنا 17,800. وايضا نديبيتيو الماتيريال دو ترونسبور. عندنا هنا بجوج دونك غادي نجمعوهم في كونط واحد. الماتيريال دو ترونسبور داخل مع لي زيموبيليزاسيون كوربوريل دونك 619 3. ايضا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون aux amortissements des immobilisations corporelles. المونطون غنديرو التوتال ديال هادو حيت هما بجوجهم كيدخلوا مع لي زيموبيليزاسيون كوربوريل اللي هو الماتيريال دو ترونسبور. 26,208 زائد 15,000 واللي كتساوي 41,208. في الكريدي كنكريديتيو قلنا لو كونط 28. هنايا نشوفوا نتاع لي فري دو بوبليسيتي اللي نيميرو دو كونط ديالها هي 28,117. نكتبوا amortissement des frais de publicité. والمونطون هو 17,800. وايضا نكريديتيو ديال ماتيريال دو ترونسبور لي نيميرو دو كونط ديالو هي 28,34 اللي هي amortissement du matériel de transport. المونطون هو 41,208. في اللي بالي يكفي اننا نكتبو دوتاسيون دو ليكزارسيس 2017. شفنا دابا لونغيسترومون ديال لي دوتاسيون. دابا ننتقلوا لونغيسترومون ديال لا سيسيون دو فييكول VH1. في الفيديو السابق ديال لونغيسترومون كونطابل شفنا في الحاله ديال لا سيسيون لونغيسترومون ديالها كيكون على حساب جوج حالات. كنشوفوا الا كانت لي موبيليزاسيون اللي بعنا واش هي توتالمون امورتي ولا بقى لها ولا باقي لها في لامورتيسمون، حيت على حساب الحاله فين هي باش كنقرروا شحال من اكريتور غادي تكون عندها. دابا غادي نشوفوا حنايا عندنا هنايا فهاد لي موبيليزاسيون اللي بعنا اللي هو VH1. Le VH1 قلنا غادي يكون توتالمون امورتي في لو 31/8/2017 وهو في التمرين عطاونا بانه تباع
عطاونا بانه تباع في لو 25/11/2017 دونك تباع وهو توتالمون امورتي، حيت لا دات دو سيسيون ها هي، ولا دات دامورتيسمون كانت في لو موا 8. دونك في هذه الحاله غادي نديرو جوج اكريتور اللي هي ليكريتور ديال لا سيسيون و ليكريتور ديال لا سورتي. نبداو بليكريتور ديال لا سورتي. في لا سورتي كنحتاجو نحسبو الكيمول دامورتيسمون و كنحتاجو لا في ان ا. هادو غادي نلقاوهم ديجا حسبناهم في لو بلان دامورتيسمون اللي كنا حسبنا في 2017. الكيمول دامورتيسمون كانت هي 350,000، دونك عندنا هنا هي 350,000 و لا في ان ا كما كتشوفوا هي 0. دابا نديرو لونغيسترمون. قلنا هنا ل 31/12/2017 كنديبيتيو قلنا الكونت ديال لامورتيسمون ديال هذاك الماتيريال اللي تباع اللي هو دو ماتيريال دو ترونسبور اللي النيميرو دو كونت ديالو هو 28/34. المونطون اللي كنكتبو هنا قلنا هو ديال الكيمول دامورتيسمون اللي هو هذا 350,000. وقلنا ايضا كنديبيتيو الكونت ديال الفي ان ا. هادشي رحنا شفناه في الدرس السابق في الفيديو السابق. دابا بما ان الفي ان ا كتساوي 0 دونك ما كانلاش نكتبها هنايا، داكشي علاش غادي نكتفي فقط بانني نديبيتي الكونت ديال لامورتيسمون اون كريديتي الكونت ديال هذاك لي موبيليزاسيون اللي بعت اللي هو الماتيريال دو ترونسبور. النيميرو دو كونت ديالو هو 23/40. وهنا كما قلت كنكتب لا فالور دوريجين. لا فالور دوريجين ديالو هي 350,000. في اللي بيلي كنكتب sortie du véhicule VH1. هذه الكريتور الاولى ديال لا سورتي. دابا تحت منها كندير ليكريتور ديال لا سيسيون اللي هي كتكون هنا نفس لا دات. قلنا في ليكريتور ديال لا سيسيون كنديبيتيو لو كونت باش بعنا، يعني كونت التريزوري باش بعنا هذيك لي موبيليزاسيون. حنا في التمرين كانوا قالوا لنا بانه بعناها باغ شيك بانكير، دونك بنك نديبيتيو بنك لي نيميرو دو كونت ديالها هي 51/41. بالمونطون قلنا كنكتبوا هنايا البري دو سيسيون، يعني بشحال تباعت هذيك لي موبيليزاسيون. الا رجعتوا للمعطيات راهم كيعطيونا تما المونطون اللي هو 94,000. وكان كريديتيو لو كونت اللي هو 75/13 اللي هو البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل بنفس المونطون اللي هو 994,000. وفي لي بيلي كنكتبو سيسيون دو véhicule H1. نشوفوا دابا اخر سؤال question 4. remplir l'extrait du tableau des immobilisations autres que financiers اللي كاين في l'annexe numéro 3 و B tableau des amortissements اللي كاين في l'annexe numéro 4. في l'annexe numéro 3 هذا هو الطابلو اللي عندنا tableau des immobilisations autres que financiers. عندنا فيه les frais préliminaires ou les matériels de transport. Le montant brut de débit d'exercice في les frais préliminaires. الا رجعنا للتمرين في les frais préliminaires يعني في اول السنه لو ديبي ديكزارسيس ديال 2017 شحال كانت القيمه ديالها هي 89,000. هي اللي غادي نكتبوها هنايا 89,000. وإلا شفنا في المعطيات ديال لي فري بريليمينير ما كانت عندنا حتى اوغمونطاسيون ولا حتى ديمينيسيون، ما شرينا حتى حاجه ما بعنا حتى حاجه، دونك هنايا ما غادي نكتبوا حتى حاجه. وهنا في المونطون بريس دو فان ديكزارسيس كيبقى غير هو نفسه هذه حيت ما وقع حتى تغيير، هو نفسه اللي غادي نكتبوه هنايا 89,000. بالنسبه للماتيريال دو ترونسبور
مونطون بغيت او ديبي ديكزارسيس في البدايه ديال السنه ديال 2017 كان عندنا فقط الفييكول اللي هو في اش 1. الفي اش 1 اللي كانت القيمه ديالو اللي هي 350000 هي اللي غادي نكتبوها هنايا. 350000 هي القيمه اللي كانت في بدايه السنه. من بعد ملي وصلنا في لو 2 10 2017 يعني في شهر 10 عاد باش شرينا الفي اش 2 يعني كانت عندنا اون اوغمونطاسيون ديال 300000 ملي شرينا داك لي موبيليزاسيون اللي كيسوا 300000 نكتبوها هنايا. وقبل ما يسالي العام بعنا هذاك الفييكول في اش 1 اللي هو داك الاول بعناه ملي كان كيسوا ب 350000. اذا خرج هنايا المونطون بغيت دو فان ديكزارسيس كنديرو هادي كنزيدو لها داكشي اللي تزاد وكنقصو من هذاك الشيء اللي تنقص. دونك 350000 زائد 300000 ناقص 350000 كيبقى لنا هي 300000. لانكس نيميرو 4 هو على طابلو دي زامورتيسمون. عندنا لي فري بريليمينير الكيمول ديبي ديكزارسيس. الكيمول دو ديبي ديكزارسيس ديال 2017 هو غادي نجبدوه من لاني ديال 2016 حيت داك الكيمول اللي كيكون عندنا في الكيمول دامورتيسمون ديال 2016 هو اللي كناخذوه باش كيولي الكيمول دو ديبي ديكزارسيس ديال 2017. اذا هنايا كتخص ديال 2016. منين غادي نجيبو لي فري بريليمينير الكيمول ديالها عندنا هنايا في التمرين في المعطيات لامورتيسمون ديال ليكزارسيس 2016 اللي هي 17800. دونك هي اللي غادي نكتبوها هنايا 17800. دوتاسيون دو ليكزارسيس ديال لي فري بريليمينير في 2017 راه ديجا حسبناها اللي هي هادي دوتاسيون دو فري بريليمينير اللي هي 17800 نكتبوها هنايا. l'amortissement sur les immobilisations sorties. في les frais préliminaires ما كانش عندنا شي immobilisation sortie ما بعناش شي حاجه دونك غنخليوها خاويه. الكيمول d'amortissement de fin d'exercice هو كنديرو الطوطال ديال هادشي 17800 زائد 17800 اللي هي 35600. نفس الشيء غادي نديرو مع لي ماتيريال دو ترونسبور. لي ماتيريال دو ترونسبور ما نساوش بانه فيها دو فييكول ماشي غير وحده. الكيمول دامورتيسمون او ديبي ديكزارسيس يعني في 2016 شحال كان عندنا حيت هنا في الاول ما كانش عندنا داك الفييكول في اش 2 دونك كانت عندنا غير في اش 1 اللي كان عندنا الكيمول دامورتيسمون ديالها في 2016 اللي هي 323792 اللي كنا حسبناها في البلان دامورتيسمون نكتبوها هنايا. الدوتاسيون دو ليكزارسيس ديال لي ماتيريال دو ترونسبور ديجا حسبناهم اللي هما عندنا هنايا ديال فييكول 1 اللي هي هذا ونتاع الفييكول 2 اللي هي هذا. يكفي اننا نديرو التوتال بيناتهم اللي هو 41208 هو اللي نكتبو هنايا. l'amortissement sur les immobilisations sorties. l'immobilisation sortie هي ديال VH1 واللي l'amortissement ديالها كانت هي 350000. دونك الكيمول d'amortissement de l'exercice كنديرو هادي زائد هادي وكنقصوا لها داك l'immobilisation sortie هادي زائد هادي ناقص هادي اللي كتعطينا 15000. كانوا هادو هما الاسئله الخاصين بلا بارتي دامورتيسمون في اكزامان 2018. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.